النهاردة بنفتح ملف واحدة من أغرب عمليات الهروب في تاريخ أمريكا. حصلت في سجن كونالي، سجن شديد الحراسة في تكساس، 13 ديسمبر سنة 2000. 7 مساجين قرروا ياخدوا خطوة جريئة جدا للحرية. بس مش الهروب التقليدي اللي بنسمع عنه. خالص، لا حفر أنفاق ولا تسلق أسوار. موجود في تكساس وهو أشبه بقلعة، يعني 3 أسوار، كاميرات حرارية، أبراج مراقبة في كل حتة. ده غير الظروف جوه بقى. طبعا الظروف كانت قاسية جدا، لدرجة إن الأكل نفسه كان مدروس عشان يخلي المساجين دايما في حالة خمول وضعف. طيب، مين العقل المدبر للعملية دي؟ جورج ريفاس، دخل السجن وعنده 28 سنة، واتحكم عليه ب 18 مؤبد. وهو جوه اتعرف على واحد تاني، جوزيف جارسيا، سجين تاني. برضه ذكي جدا. وكان هو كمان بيفكر وبيدرس فكرة الهروب دي بقاله حوالي 8 سنين. لقوا نقطة ضعف غريبة محدش واخد باله منها، اللي هي؟ ورشة الصيانة. ورشة الصيانة. المبنى ده كان فعلا مهمل نسبيا. أيوة، بعيد شوية عن باقي السجن، والأهم إن في عربيات نقل كبيرة بتدخل وتخرج. غالبا الإهمال ده هو اللي خلاها الثغرة المثالية ليهم. والخطة بقت واضحة. بالظبط. الخطة كانت تعتمد على استغلال الإهمال ده. يتسللوا للورشة دي، يتنكروا في لبس عمال، وبعدين يستدرجوا الحراس والموظفين اللي بيدخلوا الورشة واحد ورا التاني. إزاي؟ يودوهم غرفة التحكم أو أي مكان مقفول ويسيطروا عليهم، ياخدوا أسلحتهم ولبسهم. تمام. وبعد ما يسيطروا على عدد كافي من الناس وياخدوا أسلحة، يروحوا الأبراج المراقبة اللي شايفة البوابة الخلفية. البوابة الخلفية دي أقل في الحراسة؟ أيوة، أقل بكتير من البوابة الرئيسية. وفي الآخر يخرجوا بعربية صيانة من البوابة الخلفية كأنهم عمال عاديين خالص. وجمعوا فريق من 7 أفراد. كلهم نفس الظروف، مؤبد أو إعدام. يعني ناس ما عندهاش حاجة تخسرها ومستعدين لأي مخاطرة عشان الحرية. اختاروا وقت غريب شوية، 11 الصبح. وقت الذروة تقريبا. راحوا الورشة، لقوها إيه؟ فاضية. دخلوا ولقوا هدوم عمال جديدة لسه في أكياسها، لبسوها. استنوا أول حارس أو موظف داخل الورشة يسأل عن حاجة. استدرجوه لغرفة التحكم، قالوا له في عطل أو حاجة، وهناك سيطروا عليه. وكرروا الموضوع ده مع 7 حراس وموظفين تانيين، واحد ورا التاني، بنفس الهدوء والدقة، لحد ما جمعوا أسلحة وذخيرة كفاية. وبعدين الأبراج، وسيطروا على الحراس اللي فوق. وفي الآخر ال7 ركبوا عربية الصيانة واتحركوا ناحية البوابة الخلفية. والمفاجأة الأكبر مستنياهم هناك. حارس البوابة فتح لهم الباب ومشيوا من غير ما يدقق قوي، كأنه ده شيء عادي بيحصل كل يوم. ومحدش اكتشف هروبهم غير بعد 4 ساعات كاملة. لكن الهروب ما كانش النهاية السعيدة اللي كانوا بيتمنوها. طبعا خرجوا للعالم الحقيقي ومعاهم كام؟ $75 بس. سرقوها من الحراس والموظفين اللي سيطروا عليهم. ما عندهمش خطة، ما عندهمش مكان يروحوه، فاضطروا يرجعوا للي يعرفوه. الجريمة. بالظبط، بدأوا يرتكبوا جرائم عشان يعيشوا. سرقوا محلات وخطفوا ناس عشان ياخدوا فدية. والموضوع وصل لذروته للأسف لما سطوا على محل أسلحة كبير. دي كانت الجريمة اللي قلبت الدنيا عليهم. سرقوا أسلحة وفلوس كتير، لكن الأهم منهم في العملية دي قتلوا ضابط شرطة شاب اسمه أوبري هوكنز. ودي كانت نقطة التحول. البلد كلها بقت بتدور عليهم، والشرطة الأمريكية استنفرت بكل قوتها. وقدروا في النهاية يقبضوا عليهم كلهم في عملية ضخمة. آخر 2 منهم عملوا حاجة غريبة. سلموا نفسهم في بث مباشر على التلفزيون. أيوة، حاولوا يظهروا نفسهم كضحايا للنظام السجون الفاسد. والنهاية كانت متوقعة. ال7 اتحكم عليهم بالإعدام بسبب جريمة قتل الضابط هوكنز، بجانب جرائم الهروب والسرقة التانية. واتنفذت الأحكام فعلا على مدار السنين اللي بعد كده. وبكده انتهت قصة التكساس 7. قصة فعلا بتخلي الواحد يقف ويفكر إزاي قدروا يكسروا نظام أمني محكم للدرجة دي بخطة ذكية جدا واستغلال ثغرة بسيطة. بس كمان بتطرح السؤال الأهم. هم قالوا إنهم ضحايا نظام فاسد دفعهم للهروب، لكن أول ما خرجوا رجعوا تاني للعنف والجريمة. بالظبط. هل فعلا اليأس والظروف الصعبة ممكن تبرر إن الواحد يرجع يرتكب جرائم تانية بالبشاعة دي؟ ولا دي بتكون الطبيعة الإجرامية للشخص هي اللي بتغلب في النهاية؟